من التوادي واحد ما يبو جداد ساي مشاري ولا يقتل تيري ياكل ساي عامل سبب من حاجات بطيرو عشان في مرض كاب شديد بمقو كده اسمه أنفسنون تنور أنفسنون تنور ده بيجي من التيرات والجدادات وأي حاجة دار تعمل جدادة هلا تحصل بموية حارة تحصل يدك بالصابون وموية حارة تقول مشنا جمانينا عشان مرض أنفسنا تنور ده ما يجيبون ده النصيحة واجه مسابو من أنفسنا تنور ده مع السلامة